إلا شيئا واحدا ما كنا نقبل فيه عذرا ولا نتسامح فيه فتيلا، وهو مسألة الاستعانة بالمستشرقين. السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد. أيها الإخوة، لقد كنا معشر المشغوفين باللغة العربية الهائمين بحبها في كل واد نتتبع أعمال هذا المجمع باهتمام، ونتلقف كل ما يقوله أو يقال عنه، فنبحثه في مجتمعاتنا الخاصة بإنصاف، ونستعرضه فصلا فصلا وكلمة كلمة. وكنا نعرف منه وننكر، نعرف تلك الآراء القيمة التي يعلنها بعض أعضائه، وتلك المباحث الجليلة التي يقدمها بعضهم، ونستحسن تلك الأفكار الجريئة في توسيع دائرة النحت والقياس والاشتقاق التي كان المجمع يتناولها إلى كثير من حسناته ومزاياه، وننكر منه هنات لا تحط من قيمته في أنفسنا ولا تقدح فيما نضمر له من إجلال وإكبار. ننكر عليه البطء والتثاقل في السير، وعدم التعجيل بتقديم ثمراته إلى الأمة في مجلته، وتقصيره فيما يجب الإسراع فيه. وأشد ما كنا ننكر من أعماله استعانته بالمستشرقين في شأن هو من خصائص الأمة العربية، ولكن كنا لا نستطيع الجهر بما ننكره على المجمع، ولا نشيع قالة السوء عنه في المحافل، لأننا نعلم أنه ناشئ، وأن النشأ مظنة للنقائص، وننتظر به مرور الزمان واستحكام التجارب ومواتاة الفرص حتى يصلح من شأنه بنفسه، والزمان يقيم الأمت ويقوم السمت. إلا شيئا واحدا ما كنا نقبل فيه عذرا ولا نتسامح فيه فتيلا، وهو مسألة الاستعانة بالمستشرقين. ولقد كنا نستسيغ الاستعانة بالأجنبي في بناء سد أو مد سكة أو تخطيط مدينة مما سبقنا إليه الأجانب وبرعوا فيه. أما الاستعانة بهم في شأن يخصنا كاللغة فلا. ومتى رأينا مستشرقا بلغ في العربية وفهم أسرارها ودقائقها ومجازاتها وكناياتها ومضارب أمثالها ما يبلغ العربي في ذلك كله، على أن بعض أولئك المستشرقين الذين كانوا أعضاء بهذا المجمع كانوا مستشارين في وزارات الخارجية من بلدانهم، وهذا قادح آخر يضاف إلى قادح قصورهم في اللغة العربية. السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد.